رجل تونسي اخيب رجل في العالم. العام الجاي نمشي للحمامات، اما تعرف علاش باش نمشي؟ بالكش غادي كان نتعرف على وحايد جزيري ولا وحايد ليبي ولا وحايد مصري يا وخايتي. اخيب ما فما هو الرجل التونسي، اخيب راجل في العالم الكل. انا ان شاء الله نعرس بواحد مصري ولا جزيري، فهمتني؟ كاو. تمشي مثلا لو عرست بمصري تمشي معاه لمصر؟ نمشي معاه normal، فهمتني عليه. انا تعرفت، راني تعرفت على سعودي جاي باش يبعث لي ضيافة، نمشي له للسعوديه. تعرفت على برشا جزيريه. السعودية؟ نمشي حتى للجزائر نحاوس، فهمتني؟ نحب نعيش حياتي بطريقة اخرى، بطريقة مش عادية. نحب انا نطلع لبرا ونسافر ونحوس وكهو. اما توانسة لا علاقة، راهم توانسة لا علاقة. الرجال التوانسة يحبوا المراة على فلوسها، عندهاش ورث، عندها دار، عندها فلوس. عندك ورث؟ انا لا، ما عنديش ورث اصلا. مانيش قاعدة نخمم باش نسوحب انا تويك. نحب نعمل حياتي مع واحد اجنبي يا خويا، نعمل حياتي مع واحد اجنبي.